متابعينا الكرام، من الديار الايطالية معنا اليوم المكناسيه جات خصيصا للجاليه المغربيه، وتبارك الله كان واحد التفاعل كبير من الجالية عليها. ما شاء الله عليك اختي ومرحبا بك معنا اليوم. يا الله يرحب بك اختي، وتا انا كنشكركم على الاستقبال اللي درتوا لي وانتم ما كتعرفونيش. بالحق انا اليوم فرحت وبقيت كنتمنى تعاودوها ونجي فوق ما بغيتوني نجي. ان شاء الله. انا والله العظيم ما عولتش على غادي يكون هذا التفاعل ديال الناس معايا. كي شفتوا النهار الاول كنت نقول غير المكانسه اللي تيبغيوني، من بعد لقيت مكانسه وفاسه وريافه ووجده وكازاوا وكلشي كيبغيوني. ما شاء الله. الجالية اليوم الجالية تفاعلت معه تفاعل كبير. كلمة في حق الجالية المغربية. شنو غنقول لك؟ الجالية المغربية راه حنا ولينا خوت، راه ما فيها لا في هولندا ولا بلجيكا ولا فرنسا الطاليان اسبانيا، ولينا كلنا دار وحده، راه همنا واحد. الا كنا فرحانين تنفرحوا كاملين، ولا حزنا تنحزنوا كاملين، وحنايا خوت غنبقاو خوت ان شاء الله. وتحية للجاليه المغربية فين ما كانت، في المغرب وفي اوروبا، في المغرب وفي امريكان، في كندا، موغيا. تحية للناس موغيا. كلمة في حق دار الضمانة اللي استقبلاتك اليوم وشرفتينا اليوم في هذا المهرجان. انا بغيت نقول لكم دار الضمانة راه اليوم نهاري الاول وما غاديش يكون هو التالي. انا دار الضمانة حسبتهم عائلتي وحبابي، ويوميا كان عندنا التواصل بيني وبين سي السقلي ولا لا سميرة الغزالة المؤدبه مراته. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبقاو اليد في اليد فوق ما احتاجوني. وسمحوا لي على هذا المجي الخفيف اللي جيت هذه المرة وغادا بحالي، حيت بزاف الناس طلبوا مني كون جلست. المرة الجاية غنجيب اسبوع وندق على دار بدار ونجي عندكم كاملين. التوقعات ديالك المنتخب المغربي وخصوصا دابا في المونديال ان شاء الله؟ اختي والله العظيم الا قلت لك شي حاجة غير غادي نكذب عليك، كلشي ديال الله. انا ما نقدر نقول لك لا. لكن المغاربة اختي راه سبوعه، غيديوها. انا بغيتهم يديوها. قولي ان شاء الله. انا كنتفائل بالخير، انا كنتفائل بالخير ديالي. انا كنقول يا ربي يديوها، يا ربي يديوها، باش نقول لك راه غادي يديوها، حيت كلشي ديال الله. غيديوها، كيقول لك اقداركم من افواهكم. يا اختي ان شاء الله يديوها، ان شاء الله يديوها. والمغاربة مساكن كويريه ديال بصح، والمغاربة واحد الوليدات اللي اش غادي نقول لك، اللي تا هما عندهم واحد الطموح باش يربحوا، لان الا ربحوا هما ربحنا حتى حنا. شكون هو احسن لاعب فيهم كيعجبك؟ ويلي هذا سؤال. انا دابا دخلت عليكم فهاد l'âge ديالي تسولني هذا السؤال هذا. كيعجبني بونو. هذيك اختي بونو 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 محبوب العيالات. لا تعجبني بونو بديك الضحكة ديالو بابتسامة، وكنتفائلوا به. بونو خويا راه حنا معتمدين عليك وكنتفائلوا بك وتنحمقوا عليك. يلا خويا مربوحه ان شاء الله، مربوحه، كون معنا. الله يعطيك الرضا، الله ينجحكم كاملين، الله ينجحكم. امين امين.